السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير ان شاء الله. اليوم باش نشارك معكم واحد الكيك صراحه كيجي رائع جدا، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. شاهدوا معايا المقادير. نبداو بسم الله. عندي هنايا 4 ديال البيضات، 3 ديال الشاصيات ديال الخميره، عندي 4 ديال الكيسان ديال الدقيق، 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان سنيده، كاس الليمون، كاس ديال الدانون، قبيصه الملحه، كاس الليمون ودانون. ممكن ديروا 2 كيسان ديال الليمون، ممكن تعوضوهم ب2 كيسان ديال الحليب اللي حبيتو. نبداو على بركه الله الطريقه. كنبداو بسم الله بالبيض هو الاول. البيض الا كان كبير ممكن ديروا 3، ولا كان هذا الحجم ديروا 4. دابا كندوز كندير قبيصه ديال الملحه، وغنطرب البيض مزيان. كما كتشاهدوا كتبقاو كضربوا حتى كيولي على شكل كريمي.
باش كيجيكم الكيك بحال الجنواز. على هذا الشكل هذا. دابا كناخذ الكاس ديال ضمنت البنان. كي قلت لكم ممكن تعوضوه بجوج كيسان ديال الليمون او جوج كيسان ديال الحليب. انا الصراحه كتعجبني النكهه ديال البنان في الكيك. كتعطيه واحد اللوكو رائع. غنزيد كاس ديال الليمون. وكنعاود نطربوه واحد شويه. دابا صافي ندوزو نديرو الدقيق. هانتوما كتشاهدوا كيجي الخليط. دابا غندير الدقيق. الدقيق كنديرو تدريجيا. نبداو بالكاس الاول بسم الله. نخلط معاه الخميره 3 ديال الشاصيات. نزيد الشاصيه الثالثه. وكنخلط الكيك غير بالفوي. كنزيد الكاس الثاني. كي قلت لكم تدريجيا كندير الدقيق كاس بكاس على حسب النوعيه ديال الدقيق. انا كندير صراحه 4 ديال الكيسان. دابا كندير الكاس الثالث. وغنخلطوه. كنكمل الكاس الرابع. كي قلت لكم كتهز 4 ديال الكيسان ديال الدقيق اللي هزات. الكيكه هو خليط كيجي خفيف شويه. حاولوا انكم تخفوه على حسب المهم النوعيه ديال الدقيق. انا هز لي 4 ديال الكيسان. المولها هو سبق لي ودهنته بالزبده ودرت ليه شويه ديال الدقيق. الصراحه كيجي الكيك رائع. دابا كنهز يدي الفوق. ديما كي كنقول لكم الا بغيتو ديروا الكيك حاولوا انكم تهزوا يديكم باش كيجي طالع.
دابا غندير الفران. انا ما كنسخنش الفران من قبل. دابا غنشعل ليه لتحت وغندخلو، غنخليه حتى غيبان ليا بدا صافي العجين بدا كيوقف، عاد غنشعل ليه الفوق غير غيتحمر صافي وغنخرجو. الكيكه من بعد ما طابت خليتها حتى بردات، المولد هي كيتحيد، ضروري ما كتخليوها حتى كتبرد. هانتوما كتشاهدوا كتجي خفيفه. دابا غنخليها على جنب. كناخذ هنايا عندي نص سيطرو ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال كريم باتيسري، عندنا هنايا فلون ديال الفاني، يمكن لكم تستعملوا ايا كان نتوما بغيتو، وعندي هنايا واحد 8 ديال الحبات ديال الشوكولاط ابيض. غنبداو بسم الله. كناخذ نص سيطرو ديال الحليب، كندير فيه 2 معالق ديال لا كريم باتيسري، ممكن تعوضوه بالمايزينا الا كاينه ماشي مشكل. كناخذ شاصي ديال الفاني، ما كنديروش السكر علاش حيت عندنا الفلون حلو والشوكولاط. كنخلط هادشي مزيان. دابا غندير فوق البوطه على عافيه كتكون مهيله حتى كيبدا درجه الغليان، عاد كنزيد ليه الشوكولاط. كما كتشاهدوا الخليط بدا كيغلى وبدا كيتقل. دابا غنزيد الشوكولاط، غنحركو غير واحد شويه يذوب الشوكولاط وكنطفي عليه البوطه. كما كتشاهدوا راه بدا كيتقل الخليط. الخليط هو طفيت عليه. دابا غنديرو فوق الكيك. الكيك كي قلت لكم جا اسفنجي، ما كيحتاجش اننا نسقيه ولا شي حاجه. هانتوما كتشوفوا انا غنكتفي بهاد القياسات ديال الكريمه. دابا غندخلها للثلاجه ونخليها حتى تبرد مزيان، عاد غنكملها ان شاء الله. الكيك هو من بعد ما برد دابا غندوزو للتزيين ديالو. هانتوما كما كتشوفوا التزيين كيبقى اختياري حسب الذوق ديال اي واحد. انا غنزينو بخطوط ديال الكراميل. وغنزينو بهاد الشكلاط عادي كندوبو كنديرو في هاد المولد هادو ديال السيليكون. كي قلت لكم التزيين كيبقى اختياري. انا درت لهاد الشكلاطات صافي
وانتم كتزينوا باي حاجه بغيتو. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. كي ديما الناس اللي اول مره كيزوروا القناه ديالي ما تنساوش تشاركوا في القناه، كثروا من لي لايك باش يوصلكم ديما الجديد. نلقاكم ان شاء الله في وصفه اخرى جديده.